خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا مزيان، الاحوال طيبة. اليوم باش نشارك معكم واحد البريوش خفيف. عندي هنايا واحد الكاس ديال العصير، كما كان العصير ولا حليب ولا ياغورت اللي كان عندكم. عندي هنايا واحد الكاس ديال السكر مع مرش، عندي معلقه ديال الزبدة ما فيهش الزيت، معلقه ديال الخماره على حساب الجو. عندي هنايا جوج بيضات، غادي ندير وحده نخليها باش ندهن، وغادي نعمر هاد البريوش بالجبن من الداخل. انا غنشارك معكم كلش. عندي جوج كيسان ديال الماء، عندي هنايا واحد القبصه ديال الملحة، عندي السكر. هاد السكر، هاد الكاس اللي عبرت به غندير به جوج كيسان ديال الماء دافي. نفس الكاس درت به جوج كيسان ديال الماء. غادي ندير داك العصير، الماء دافي والعصير عادي. غادي ندير واحد البيضة والاخرى نخليها باش ندهن. البيض انا راه عندي جديد، داكشي علاش راني درتو مباشرة. غادي نزيد ديك المعلقة ديال الخماره، حتى نعجن وندير عاد ديك الزبدة. نخلطهم مزيان. غادي نخليهم يطلق واحد شوية ديك الخماره، تفاعل واحد شوية، وندير الفرص. انا عادة كنديرهم في الصباح، في العشية غير نرتاح، ولكن هاد النهار كان عندي الصباح شوية عامر. دابا وصلت بنتي للمدرسة وجيت عاد نخدمهم باش مين يخرجوا بلاتي ان شاء الله يلقاوهم واجدين. دغيا يوجد وساهل وماشي شي مقادير اللي كثيرة، وتقدروا ديروه حتى بهذا بالمشروب الغازي. الا ما كانش العصير ديروا مشروب الغازي الا كان. المهم يكون داك تكون عنده شي فكهه مزيانه وصافي، شي مذاق مزيان. هنا بعد ما ارتاحت ديك الخميره وتلقات في بعضها البعض، انا راه غادي ندير الفرص. وغادي نبقى نخلط، وغتشوفوا معايا القوام اللي غادي نحصل عليه ولا اللي خاصني نحصل عليه. ما تكونش قاصحة وما تكونش مطلوقه. الدقيق دائما يكون مغربل. الريحة ديال العصير اللي فيه كتطلع واعرة. راه ساهل واقتصادي. خاص كل شيء يخدم، ماشي اللي عنده يدير واللي ما عندوش ما يديرش. ماشي ضروري يكون الحليب ولا يكون خاصنا نشوفوا كي نديرو نتحكموا حنايا في المقادير. غير شي حاجة بسيطة راه تخدم لنا مزيان. نزيد لها عاد اللي ما كانش عندها العصير ولا الحليب ولا اي حاجة من هاد السوائل دير غير الماء. دير الماء ودير مع واحد الفاني ولا واحد اللي محكوك ولا. الحامض دائما كيكون عندنا داك القشور ديالو في الفريغو نحتفظوا به. نزيد لها شوية. انا غادي نكمل نجمع العجينة، غادي ندير داك الزبدة هانتوما لان ما فيهاش الزيت، واحد الكمية قليله ديال الزبدة، وغادي نبقى هكا نخدم حتى نسالي ونرجع معكم ان شاء الله. هنايا خدمتها مزيان حتى دخلت فيها ديك الزبدة كاملة، كتكون عجينه خفيفة وطريه. هانتوما في الاول كتكون تلصق، ومن نخدموها ما تبقاش تلصق. هنايا غادي ندير لها شوية ديال الفرص في هاد الباسينه، وغادي نردها هنا تخمر. هنايا غادي نخليها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها، ونرجع عاد نخدمها باش ما تشديش الخمار بزاف في اللاطه. الا درناها خمرت بزاف هنا خليناها خمرت بزاف ما غاديش تبطى علينا. نتلاقاو ان شاء الله بعد ما تخمر. خوتي خواتاتي، هنايا بعد ما خمرت ليا العجينة انا وجدت لها هنايا الشكلاط، غادي نقسمها على جوج، غادي ندير بها جوج ديال الاشكال. غادي ندير هنايا عندي الشكلاط، عندي الجبن كما قلت لكم في الاول، هنايا الفرم هذا البيضة انا درت لها شوية ديال النسكافيه وخليتها تطلق، وغادي نطربها باش ما تنشفش. العجينة ديالنا هذه خمرت ضعف الحجم ديالها، انا غادي ندير لها الدقيق من الفوق. البوطاجي راه عندي ممسوح، راني مسحتو عاد حطيت عليه هاد الحوايج، يعني فالساليت راني حتى مسحتو عاد حطيت عليه الحوايج. هنايا ما نفشهاش بزاف بزاف، غادي نقسمها على جوج، نحاول نقادهم. هانتوما كتكون العجينة ناجحة، كتكون عامرة بفقاعات. هانتوما كل وحده غادي نقسمها على 8. ها العجينة خفيفة، نقسموها على 8 ونوليو نقادو باش نديروهم قد قد. انا غادي نديرهم كويرات صغار ونرجعو ان شاء الله. هنايا بعد ما طلقت لي العجينة انا قرصتهم، قسمت كل وحده الكويره كبيرة قسمتها على 8. وهنايا راني ندير هذا الشكل الاول، غادي نلوي هنا وهنا. هذا الشكل الاول درته بالشوكولات، درت هذا الشوكولات اللي طويلة ديال ال Petit Pain، وديروا اللي بغيتو، اللي موجود كاين، اللي موجود ديروا به. نحط في اللاطه. انا غادي نكمل على هاد الطريقة. بنات هنايا انا سرحت هادوك القرصات اللي بقاو، الاخر راني كملته خليته يخمر. هنايا غادي نجيب الجبن وغادي كل وحده ندير فيها واحد المرسل. نسرحهم كاملين هكا باش يجوني ساهلين دغيا نجمعهم، ما نبقاش نخدم عاد غير بالوحدة ونربح الوقت. كندير فيهم، ما عندكمش هاد الجبن ديروا الجبن، ديروا الفرماج. وغادي نجمع ساهل دغيا دغيا، كنجمعوها مزيان باش ما كيخرجش داك الفرماج، داك الجبن ولا فرماج اللي كان عندنا نقضيو به. غادي ندير نستف اللاطه مدهونه بالزيت، هانتوما تجمعوها غير الجناب. بلا ما نضلو نخدمو غير بالوحدة، والشكل اللي بغيتو تخدموه خدموا به، الشكل اللي بغيتو ديروه. بعد ما خمر داك البريوش ديالنا هذا درتو على هذا الشكل، دهنتهم بداك البيض والقهوة سريعة الذوبان. هذا درت له زلجلان، وهذه درت لها لوز effilé، ماشي لوز قوقاو effilé، المهم داكشي اللي عندكم واجد. درت لها هذا الشكل تاع الورده. انا غادي نردو يطيب ونرجعوا ان شاء الله. خوتي خواتاتي هنايا البريوش ديالنا بعد ما وجد، ها نتوما هنا راه باقي دافي. انا غادي نجيبو هنايا، ها نتوما راه طايب وكيجي خفيف. هذا الشكل الاول اللي درت ديال الورده، هانتوما راه مازال دافي ومفشفش. هذا ديال الشيكولا اللي درتو غير عشوائي هكايا، اللي عمرت بالشيكولا. هكا يكون عندنا عجينه وحده نخرجوا بها شكيلات، نفرحوا وليداتنا بداك الشيء اللي قسم الله. ونتمنى يعجبكم وتجربوه. والسلام عليكم مع وصفه اخرى جديدة ان شاء الله. انا غادي نحل معكم هادي، مازال باقي سخون داكشي علاش ما بغيت نخليه حتى يبرد. هانتوما راه كان يجي مفشفش. السلام عليكم.